تسمعون زقازق العصافير. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والله لو توكلتم على الله حق توكله لا رزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتعود بطانا. ويقول صلى الله عليه وسلم: بورك لأمتي في بكورها. يعني الإنسان يتوكل على الله ويبذل، وعليه أن يبذل بالأسباب ويسعى في طلب رزقه، ولا يخيب الله من سعى في طلب رزقه. أسأل الله العظيم أن يرزقنا وإياكم من خيري الدنيا والآخرة. ودمتم في رعاية الله وحده.